العائلة عند الحاج الأخضر مكان، والقسرة معاه عندها أوزان. لا فاميليا الآن. دي مليحة ما عادش البان هايلة. هاو الطبسي حطه هنا. هاني نحط عندك هي ها هايلة. هذه جلبانه هايلة ماشي كيما هذيك اللي موالفه تجيبها انت فارغة خلاص. باينة باينة الجلبانه اللي تجيبيها انت تكون مليحة وتاعي تكون مش مليحة. قداش شريتي انت الجلبانه هذه؟ 20000 الكيلو. الله يبارك. بصح على حسابك راكي طيحتي 5 ورميتي 15. parce que الجلبانه تشريها ب 20. تجبدي 5000 تبقى 15. سمعنا خاسرين. وزيد نسمع لك انت راكي على بالك بلي ما تعرفيش تقولي الجلبانه، انت تقولي الجنجانه. انا نقول الجنجانه. اي بس كنتي خنه. يا اخي صامت يا اخي، الصماطه تاعك ما كانش خلاص انت. انا صامته. يا صامت و100 صامت. معليش انا صامت بصح انت لامط. شنو هذه اللامط؟ الصامت، اللامط اكثر من الصامت. على بالك كي يكون واحد صامت زيدي له السكر تاكليه، زيدي له الملح تاكليه، بصح واحد لامط بسم الله الرحمن الرحيم. سمي مني مال الحاج. يا روحي بركة العالم خويتي كولي بركينا من الهرس صباحات ربي. يا الله. هيا قطعي مليح. السلام عليكم. إيه العجوز فيها مسفوف اليوم. إيه ما انا ما نديرش مسفوف البنية. ندوقها ولا مليحة هذه. ما ديريها لنا ولا غير تجي مرة على بالك. حط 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 الضوء كي تشري. نوض نوض بتعوزها. ها هو البابط. هذا البابط. انا الصامت وانت اللامط، هذا البابط. ما راحش ناكل نقيها. ما تنقيش، انا ما تجي معايا للسوق، ما تمشي معايا يا اخي، يا اخي شوف خنا عائلة مليحة عاقلين، انا ملاح، خلينا رانا هايلين، رانا ملاح، والله غير انا ملاح، هيا نقصروا ونضحكوا ونلعبوا. اي mais بصح كي تخدموا انا ثاني نحب bricoler. هاك هاك bricoler bricoler. اي خلاص. مرحبا بكم، هذه هي دارنا جزء. هذه هنا يا مدام. جزء هي في الدورة هذه. هنايا. الله يبارك عليكم ونقول لكم بالبركة عليكم. الله يسلمك ان شاء الله، ان شاء الله. تفضلي مدام معنا. ميرسي. جزء هنايا. ان شاء الله. هات هنا السلة كل وخلاص. حطها هنايا قاعد يجبد لي، لا يجبد لي بالحبه. دابا يما جبت لكم واحد ال surprise اليوم، ما عندي ما نقول لكم. اي جوزو جوزو. شكون هادو؟ هذه هي عائلة الحاج الأخضر. هادو هما. الله يبارك عليكم. مرحبا مرحبا. الله يسلمك عزيزي. مرحبا بكم. تفضل. مرحبا بكم. أهلا وسهلا. مرحبا. بسم الله. قرب قرب. الله يسلمك. قرب ريح. تفضل يا ربي يا الحبيب. مرحبا مرحبا. بيك ولا أنت هو الحاج الأخضر. نعم. بسم الله ما شاء الله. بسم الله بسم الله. اليوم رانا جيناكم وما جيناش بيدينا فارغين. حبينا نفرحوكم ونقول لكم باللي ربحتوا معنا مليار. الله يبارك الله يبارك. ايوا يبارك فيك. ونقول لكم باللي كاين واحد العفسة. ربحتوا معنا مليار، والحاجة الهايله انكم عائلة عليكم دعاوي الخير من بين بالك الالاف ولا الملايين، انتم العائلة اللي خيرناكم وخرجتوا معنا في الطنبوله. ما شاء الله ما شاء الله. بصح اصبر يا الحاج الاخضر. نعم. ركزوا معايا مليح باش تديو هذا المليار لازم كاين شروط. مرحبا. تبعوني وفتحوا ودنيكم مليح، وانا ماذا بيا ان شاء الله نربحكم، parce que ما شاء الله عليكم وجوهكم منورة ونايره وعائلة تسهل تربح. سمعنا والطفله تقول لي كاين واحد الحوايج في الانترنت، وتقول لي باللي رايحين نكونوا. هي اللي سجلت، هي سجلت صح، وهي اللي فرحتكم وعليها دعاوي الخير ان شاء الله. شوفي يا الحاج تبعوني. نعم. انت واش تقربي لهم؟ هذه الام. انا ام الدراري وهذا راجلي. باينة ما شاء الله وشاطره وكل شيء، احنا ديما نفرحوكم. تبعوني. نعم. المليار هذا باش تديوه، اول حاجة لازمكم تصرفوه في ساعتين. هذه هي قانون المسابقة يا الحاج الخضر. معجوزة شوي. معليش يا سيدي، في الناس يتصرف الملاير في ساعة. صح. صعبت لك انت في ساعتين. مليح. حاسب. المهم الشرط الاول انكم تصرفوا هذا المليار في ساعتين من الزمان. نزيدوا حاجة خلاف، انه هذا المليار تاعنا كاين واحد الشرط زوج. ايوا هكذا باش نتفاهموا معاكم وباش تكونوا عارفين من الاول. ايوا راه نعطيكم هادو هكذا باش تحكموهم عندكم. صحيت وليدي صحيت. هاك الحاج، هذه كامل داخله في قانون المسابقة. زيد اعطي الطفلة من هيه، وزيد اعطي اللي مازالوا. الله يبارك هاك. تبعوني انا هنايا باش نربحكم. وباش فهمنا انت. نفهمكم. شوف يا الحاج الاخضر، اول حاجة المليار لازم يتصرف في ساعتين. شافين الحاجة؟ نعم. مليار يتصرف في ساعتين. صحيح. صح. يا اخي فهمتني. اي هاني فاهمه. يا اخي تسمع، هي تسمع عندها ساعتين. هي انا وشايف فيها ثقيلة. بالك راح تخمم وين راح تصرفوا. صاي هي راهي لحقت بالمليار. هاي خلاص. واسمح لي. تفضلي. نشري واش نحب. اشري واش تحبي. اللي في بالك. واش يجي في خاطرك اشري، بشرط الحاجة اللي تجي في خاطرك ما تجيش في خاطرها. لا بارك الله. اسمع، انت تشري حاجة وهي تشري حاجة. sûr. هيا تفهمنا. هذه انا نربح. d'accord. ما فيهاش الربح، ما فيهاش الربح، نشرو كيف كيف ان شاء الله. على بركة الله. بعقلكم ان شاء الله، الحاج هاو يراقبكم، وبربي ان شاء الله نفرحوا بكم وتكونوا العائلة اللي رايحة تربح معانا هذا المليار. الله يسترك، الله يسترك. يلا في الاخر ما بقى لي غير نقول لكم باللي على بركة الله راح نبداو في المسابقة. 3 2 1 ابداو بسم الله. أنا نشري فيها طوموبيل جديدة تاع 160 مليون، puisque هذيك الطاكسي غبنتني بزاف. أنا على بالي واش نشري، نشريها كامل ذهب، نجيب cravache بولحية، نجيب parure، سبعات. أنا ثاني غادي نشري très belle voiture. لازم نشري هذوك سبيعيات منا ومنا. أنا كيما راني نشري فيها appartement 5 pièces. وتكون مسقمه bien داخل ال chauffage climatiseur. احبس احبس، راك نتنتع. واش من appartement؟ انا الكبير، انا ساكن عند امك يا اخي، انا نشري appartement. دوك سيدي يضحك علينا ولا ما تقدرش تشري appartement وانا حاب نشري appartement. انا نشري appartement ماشي انت. سيال والله عباكم باللي سمحوا لي. اسمح لنا سيح. اسمح يا الحاج، بصح انت من قبل وانا نفهمهم، normalement انت تزيد تفهمهم اكثر. دوك انا سيحيني فهمتو، دوك الطفل هذا على بالك هو يحوش يشري كيما انا الدار، دوك لازم نفهمتو بلي اي حشمو. سبحان الله، دوك تقلقوني نقول له سيحي يدي المليار تاعو. والله نقول له يدي. شت نقطة نظام، الراجل قال لكم انا ما فهمتش علاه راكم ديروا هذا. الحاج وقيلا ذاك انا انت عيناك. ماشي كنت انت عيتني، درك انايا حنا كي جينا هنا على اساس ماش جينا باش نفرحوكم. صحيح. جينا باش نخرجوكم من la situation هذه اللي راكم عايشينها. صحيح. حابين لكم حياة احسن وافضل، وانتم خير راكم عائلة واحدة، كل واحد يخمم في حاجة اللي تكمل العائلة كامل. وانا نظن باللي الحاج تبعني بالك الانسان، انايا انسان براني عليك. براني صح. إيه. لا استنى دقيقة باك نفهمك السيح. راك تعرف باللي حنا على بالك عائلة ضعيفة، يدخل علينا المليار يا خويا، كي دخل المليار خلط لنا البرنامج تاعنا، يعني ما كناش نتوقعوا بلي هذا المليار رايح يجينا. بصح quand même هذا مليار تاع خير الحاج. صح. والانسان انا انت ماذا بيك المليار هذا تنفقه وتفرح به وتشري به واش حبيت. صحيح. يرضيك نخرجوا حنا ونديو مليار معانا؟ لا مانيش حاب، مانيش حاب. إيه خلاص ما لا ستفهم وقريهم. يا جماعة لا حابين نربحوا المليار ما لازمش يخرج، نخرجوا حنا وما يخرجش المليار. اي وباش ما يخرجش لازم تفهموا. لازمكم تتفاهموا، وباش تتفاهموا معليش الحاج بالك انا ثاني براني. لا لا مش على هذه، اني فاهمك اني فاهمك. لا لا فهمتك واش راك راح دير يا يحيى، تبعني وليدي. اعطينا هذه الفرصة الاخيرة نلقاو حاجة مع بعضنا ومن بعد دبر راسك. نخليكم الحاج. ماشي تخلينا دوك نخترعوا حاجة مع بعض. هيا يلا على ربي. صنت لينا هيا هيا زربوا. على بالك خلاص خلاص انت. انا صبتها ندير institut de beauté، ندير فيه onglerie esthétique. Oui نبني، كي نبني ندير تحت حمام ندير فيه صونا، ندير فيه oui هذه هي. صبتها. انا ثاني لقيتها، راح نبني حمام ونبني صونا وندير الماشينه تاع الضوافر وندير الماشينه تاع الكرعين. لا هذا يدير، جيب انت الطوموبيل، ادي الطوموبيل انت وهذاك الطوموبيل. هيا خلاص. والله ماني فاهم فيها بولون. الحاج وقيل الحاجة الحالة خرجت من السيطرة. خرجت والله غير خرجت. اي خارجه، على بالي بلي خارجه. الحاج هي خارجه وحنا ثاني خارجين. صحيح. قعدت لكم نص ساعة. voilà شفتوا نص ساعة حنايا نخرجوا le temps اللي نرجعوا ان شاء الله نلقاو لكم حل ان شاء الله. ان شاء الله نص ساعة بقات لنا، نص ساعة. هيا تفضلوا معايا. نص ساعة. يا وجه الشر يا العداوري، يا وجه الشر يا الطير المريض، هاو راح الراجل. انا وخاوتي وجه الشر انت وجهك وجه. بقات لنا نص ساعة صافي. اسمع ساعتين مليار ساعتين، يعني 250 راحت، 250 اخرى راحت، 750 راحت، بقات لنا 250 في نص ساعة. هيا فهموني دوك واش نديروا ب 250؟ نشري لكم قبر، نشري لكم صندوق. انا باغي نشري ambulance نركبكم فيها ونديكم للسبيطار. الو، هي الامور راهي تمشي bien. ايوه، وبقات لهم واحد تقدر تقول واحد النص ساعة هكذاك، le temps اللي نريح فيه شوية ونعاود نرجع لهم. هيا سلام. 500 600 700 مليون 80 90 90 و800 90 لا 800 90 و800 ولا 890. يا ربي نعاودها. واه هنا 500 مليون نعطيه النبيلة، ومراد نعطي له 200 مليون، العارب 50، قدور 30، انا 110. لا اله الا الله محمد رسول الله. هاويلي هذه العيلة اللي خليتها من قبيل مهراس. 500 دعوة مهراس وقرم. 560. الا بالله العلي العظيم. 30 60 70. لهم لاباس عليهم. 80 110. شوف هذاك 120. يا الحاج 30. يا الحاج. نعم الحاج. نعم نعمتك ديما يا الحاج. اسمح لي دقيقة بركة. 473,060. نعم يحيى. الحاج. نعم خويا. انا كي خرجت خليتكم صح بيناتكم شوية تقابضه، بصح ماشي للدرجة هذه. او رانا لاباس. كيفاش راك هكذا كون قعدت انا معاكم وخلاص؟ لا فريناها، رانا في la fin بقات شوية برك ونكسبوا المليار، لحقنا 900. يحيى وليدي شوف انا عييت، انا و la famille تاعي كسمنا حتى ندخنا واحد دا ومن بعد تقابضنا بيناتنا. بصح انا حاجة اللي دوختني. قول لي الرحمة على والديك، فهمني كيفاش الناس يقدروا يصرفوا 3000 مليار 4000 مليار ويروحوا. انا مليار ما قدرتش نقسمه، راني حاير، راني صرفته جلبانه وكل وما قدرتش. يا لطيف. لا اله الا الله محمد رسول الله. شهادة. سبحان الله. هذا خي لاباس. سبحان الله. هويلي. سبحان انا الخدمة هذه خلاص. العزيز اديونا الخدمة هذه. كي عطانا مليار دير العائلة هذه هكذا. يا لطيف. واش راك دير بصح انا ما فهمتش. راني نقسم في الملاير، نقسم في المليار تاعي، نقسم فيه باش انت كي تجي تعطينا دراهم ونربحوا يا اخي. يا ولدي ايه. نربحوا وتعطينا ونتقاسموا ونشريو حوايج اللي نحبوهم. وانت واش قلت؟ يا ولدي واحد ما قعد صحيح. شوف خالتي العارم مسكينه. وبالكوكوطه مسكينه، شوف عينها. معليش. يا الحاج. نعم. اذا كنت ما قدرتش تحسب المليار انا من اليوم هذه الخدمة نجي نخدمها كامل. سبحان جينا حنايا باش نفرحوا العائلات ولا جينا باش نردوكم كيما هك. لا اله الا الله محمد رسول الله. اش راح نقول لك الحاج؟ سامحونا يا ولدي، سامحني. اسمع وربي يجعل لكم الشفاء. هاي الحمد لله اللي ما صرا فينا والو. بقى على خير الحاج. حبست؟ حبست. والو adieu. ما تعطيناش مليار؟ واخوي انا من اليوم ما نقدرش نمدهولك. هذا مليار ودار لكم هك. اي صح. بقى على خير الحاج. صح. هاي هيا ازرب. هيا يا لطيف يا ولدي. 500 600 100 مليار الخوبي يا والله ما راني طالقهم. يا مليحة هذه. هاي 500 600. هاكي العارم هاكي 500 مليون، هاكي مليون ونص، هاكي. هاك هاك هاي 30 مليون 100 هذا وري لا اله الا الله. هاك صرفهم. هاك نبيل هاك مالك يتبحروا عطيتهم لك داع تاع 100. بسم الله بسم الله بسم الله. حبسوا حبسوا حبس حبس على ربي على حبس. غير مليون غير مليون على ما تخافوش ربي. على حيط القط غير في السلطة على قاعد ترى كنشوف فيهم هاك نشوف. يا ربي يا ربي يا ربي ان شاء الله ينحرقوا دوك الدراهم ينحرقوا. معليش نكملوا كل يتفصل يجيب ربي ان شاء الله. غير مليون غير مليون. انا راني مريض نشري الدواء يعني عبد ما يستاهلوا يستاهلك اللي معايا في الدار تانيك. خليني منهم.